السلام عليكم، cité Péri خويا حمبوك. اي صايب العمي، راك دير لي كيما هكاك تقنطني بزاف. ما كنتي تهضري بنت واحد طاطا. صاي فهمت. شوف قدامك خويا، راك تشوف فينا. زيري روحك بنتي، هيا ما تخليش يتعلم فيك. الرجال تاع دروك تعطيهم صباع يطمعوا لك في فخاتك. attention ديري لا في الرجال، ربي خلق الكلب وخلق الراجل. ايوا هذا ماله يشوف، مالك حال فمك فينا خويا، خليش يتعلم فيك. قرابة خويا، oui في القرابه. تمشى خويا تمشى، وين راك باغي تطلعها فوق حجري؟ قتلكم الطمع. انا كي إيه بشوي خويا، كرافد مني هذا ماكش رافد بطاطا، قاعد غير تفريني. غادي شوية نتكلم فوق راسك. حاجة قبل ما نوصلوا عندك الصرف ياك؟ آه نعرفها الكاسيطه، وقت الطاكسيه راسها وحده تحسب جابتكم كرش وحده. ما عنديش الصرف، كي نوصلوا تهو تصرف نتايا، انت راجل ولا مرا؟ اختي غادي نحطك غير هنايا، sinon خصني ندور كاع ملهي. حطني هنا. oui oui oui، عيطوا la police، اه باغي يدق بيا ولدي ولدي. صاي الحاجة غادي نحطك وراكي باغي. هيا صح، حطني وين.